مرحبا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونون بخير. اليوم طالعه ويا صديقاتي، فحبيت اسوي لكم vlog، بما انه ال vlog الاخير اللي نزلته الكل حبه والبنات طلبوا مني انزل بعد فلوجات، فقلت ليش لا اسوي vlog ثاني. راح اروح لل city، راح اشوف لكم شوية سيدني، وهمنا راح نفوت نشتري شوية هدوم، مكياج. راح اصور شقد ما اقدر، لانه احنا شوية يمنا باستراليا ما يخلونا ندخل كاميرات بالمحلات ونصور، بس راح اسال اذا قبلوا ادخل الكاميرا واجرب، واذا ما قبلوا ما اعرف شو راح اسوي. بس على كل مثل ما قلت لكم راح اصور قدر المستطاع، وان شاء الله ربي تتونسون وياي، بس لا يتاخرون علي. طبعا دا استعمل كاميرا جديدة، هاي اول مرة استعملها، ال GoPro 5. ما اعرف شلون راح يطلع الفيديو، ان شاء الله يطلع زين وما يطلع مخربط وتعبي كله يروح بلاش. المناظر مالتي هاي من ماركة Quay استراليا، Quay Q، ما اعرف شلون يلفظوها، جديدة هاي ال collection الجديدة النازلة. وهدومي لابسة جاكيت، بنطلون أسود، وكالات نايك. خلي أشوفكم هذا أسهل. وتيشيرت أبيض. إذا تشوفون تليفوني بيدي، لأنه الكاميرا اللي استعملها ما بيها شاشة، فما أقدر أشوف نفسي، فأستعمل تليفوني حتى أقدر أشوف نفسي. Hi Boo. Hello. So this is Sandra. You've seen her with me. This is Vicky. Hi Vic. Hi. And that's Caro. Hello. And that's Caro. راح ننطلق. انطلقنا. Are you guys excited? Yes, I'm hungry. Me too. راح نروح نتريق أول شيء. طبعا هسه الساعة 11:45 الصبح. راح نروح نتريق وبعدين من هناك نروح لل city. Yay! Beep beep beep. ننتظر الأكل يجي. يلا hurry up. I'm hungry. Nom nom. It's a GoPro. Yeah. Say hi. Oh, hi. Well, I like that. Thank you. I'm gonna eat at the same time. Yeah, at the same time. I'm just gonna make everyone jealous. Look. كلش طعم مالتهم يخبل. خلصنا ريوق وهسه راح نروح. City. من نوصل هناك راح اشوفكم بعدين، اذا قدرت افوت للمحلات وافوت الكاميرا راح افتحها. I don't know what address I should be in. Stop being antisocial. I was dancing. That's not dancing. On the road. مجنونة. You're a مجنونة. Hey, look, Indian clothes. Do you want me to stop now? Oh yeah. Pretty boy. Star boy, make me dance. Pretty boy, make me dance. Daddy oh, make me dance. Star boy, make me dance. We're finally here. Is on the right. وصلنا وصلنا وصلنا. هاي تخبلت، هاي تريد تروح هناك. ها، Top Shop، Top Shop، Top Shop. Sandra, happy? Yeah. They don't have my favorite primer. My favorite primer. Lancome. I don't like that one. Just smell it. Ugh. Here. Hourglass. I thought that was a guy for a second. What is it? I want to try their primer. Apparently it's very good. The Veil. شوف السعر. هذا ال foundation المفضل مالتي هو هذا NARS. Where's my color? Have you tried this concealer, babe? It's amazing. Same. It's amazing. It's so good. Ah, it's a new one. But didn't the other ones have more? What are you looking for? زبلة, rubbish, زبالة. Are we going inside Zara? Oh, that's really nice. She said something with honey. What are you laughing at? I got you sniffing it. I'm sniffing. Anyway, sniffing. Are we going in? Going? Here, let's have a look. تعرفون احنا ها نص المحلات نفوت بالخط، الكاميرا دا تشتغل، راح نفوت زارا. زارا. صديقتي خطية لأن كانت تحاول تصورني وأني دا أتسوق، وحتى جابوا علينا الحارس وحكوا ويانا وقالنا ممنوع التصوير. شو نسوي؟ مثل ما قلت لكم احنا هنا باستراليا شوية صعب يخلونا نصور، فآسفة بنات ما قدرت أشوفكم هواي شغلات. طبعا قدرنا نصور شوية شغلات بس ما قدرت أصور كل شيء. شو نسوي؟ هسه اجينا هذا المحل المفضل الي، اجينا نشتري شغلات، بس هنا هم انا ما راح اقدر ادخل وياي الكاميرا مع الاسف، بس راح اشوف لكم اسم المحل. Hello, Harvard. Harborside. Hello. Do you want to have lunch or Dinner. early dinner? Early dinner. Where Lunch or early dinner? I say early dinner. Early dinner. Early din din. Where do you want to نفكر guys go? نتغدى واحنا ما تغدينا، هسه عشاء Do you want to غدا. try something new? Something different? ما نعرف شنو ناكل، هاي كلها مطاعم هنا. Well, you know what I say to you? شقد حلو ال city مالتنا. ال battery راح يخلص، راح اوقف التصوير هنا وبعدين اروح للبيت اشحن الكاميرا واشوفكم شو اشتريت. وصلت البيت واخيرا، ساعة ونص بالطريق واحنا راجعين البيت من الازدحامات. طبعا سيدني كلش كلش ازدحام. تعبانة من الساعة 10:30 الصبح وهسه الساعة 8 بالليل. ها بس خلي اشوف لكم بسرعة شنو مشترية. شوية مكياجات من سيفورا،. اشتريت ال Anastasia Brows، تعرفوني احبه. اشتريت هذا ال highlighter من Cover FX، اريد اجربه. اشتريت قلم الحاجب ماركة Sephora، قالوا كلش زين، همين اريد اجربه. و concealer من Sephora، همين البنات كلش مدحولي بيه، هم راح اجربه واقول لكم. واخذت حمرة Huda Beauty واللون اسمه Muse. واخذت هذا البوت البنتي، واخذت لي اني همينه واحد اسود الي، واخذت لي شوية هدوم وخلص. هذا كل شي اللي اشتريت. ان شاء الله يا رب استمتعتوا وياي وحبيتوا الفيديو، وان شاء الله كل ما تكون عندي طلعة حلوة راح اطلعكم وياي عبر الفيديو طبعا. وخلاص حروح اغسل وجهي، مكياجي كله ديموع. اعرفكم بأمانة الله، واشوفكم ان شاء الله بالفيديو الجاي. Bye.